السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم البنات، نتمنى كامل تكونوا بخير، والفيديو تاع النهار اليوم نلقاكم كامل متهنين وفي صحة جيدة. جمعة مباركة، ربي يتقبل منا كامل صالح الأعمال تاعنا. اليوم نبدا la vidéo. شكرا شكرا جزيلا المتتبعات الوفيات اللي مدعميني، وصدقوني يا البنات تعليقاتكم اللي تخليوها لي، وبالخصوص البنات اللي معايا في الفيسبوك وفي الانستغرام، صدقوني تعطيوني طاقة إيجابية. أما المتتبعات الجدد اللي دخلوا معايا، نقول لكم راني منورة بوجودكم ومرحبا بكم في قناتي، القناة قناتكم وانا راني ضيفة عندكم. voilà، اما انت اللي راكي جايزة طريق وراكي تتفرجي في la vidéo تاعي، نقول لك اشتركي وفعلي جرس التنبيهات ليصلك كل ما هو جديد. هذا la vidéo كنت حضرته يوم الجمعة، وكنت راح ن partager ه معاكم البارح، وما كفانيش الحال باش نخدم المونتاج. راح ندير فيه بربوشة تاع المغلوت. حنا في سكيكدا نقولوا لها المغلوت، اللي هي بربوشة او كسكس الشعير. voilà، هنا واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو حمص مرطب، بصل، ديروها البنات باللحم ولا بالدجاج، انا درت اللحم والدجاج. والخضره، الخضرة هنايا البنات تحطوا الخضرة اللي تاكلوها. voilà، انا درت لفت وسناريه وجريوات والبطاطا وطبعا القرن تاع الحار. voilà، وهذه هي البربوشه. هذه البربوشه البنات مفتوله في الدار، كانت فتلتها لي خوتها لي نوتي، نقول لها يعطيك الصحة، بربوشه وعليها الكلام. voilà، خوتها لي نوتي هي نوتي، بالك نتوما في بلايص خلاف عندكم اسم خلاف، مرت سلفي. voilà، وكانت حطت لي فيها حبات تاع الفلفل، فلفل كحل حب، باه ما تفزدليش. voilà، نقول يعطيك الصحة، بارك الله فيك، بربوشة وعليها الكلام البنات، ماشي هذيك المغلوط اللي تجي كحلة، روعة روعة. وكي تعود تخدم فيها ما تعجل لك، ما تلقط لك في بعضها، تجي كل كعبة وحديها. voilà، هنا رحت حكمت البرمة تاعي، حطيتها فوق النار، حطيت شوية زيت ومغرف تاع السمن، وضفت عليها القطع تاع اللحم والدجاج نتاعي. voilà، نقلي شوية اللحم والدجاج في هذاك السمن والزيت. voilà، هنا البنات طيبتها انا ما درت لهاش زيت سونغو، درت لها زيت عرب، عطاها ذوق روعه. هنا قلت لكم قليت شوية اللحم تاعي مع هذاك الزيت والسمن، من بعد ضفت عليه البصل. voilà، نضيف البصل. voilà، نزيد نقلي البصل تاعي شوية، ونزيد نضيف عليه حبه تاع طماطم، طماطم حب كنت رحيتها، نضيفها عليه. voilà، وهنايا اللي ما عندهاش طماطم ما تحطش، تحط ملعقة برك تاع طماطم المصبره. voilà، نقليهم هنا مليح حتى يتقلاو لنا. من بعد نروح نضيف التوابل. هنا ضفت لها الكزبر، كزبر هنا البنات ما نستغنيش عليها، ما نستغنيش عليه خلا. وضفت لها هنا، كنت عم بلي نصور البنات وراح لي المقطع، ضفت لها الفلفل العكري او الفلفل الاحمر الحار والحلو، وضفت لها الفلفل الاسود والملح. voilà، نقليه مليحة. هنا ضفت لها لهنا ملعقة تاع الطماطم المصبره، ونخلي الطماطم تاعي تقلي لي مليح. باه ما تجيناش الطماطم تاعنا حامضه. قليل المكونات تاعنا مليح حتى يتقل لنا البصل مع الطماطم تاعنا والدجاج. voilà انا البنات كنت راح نحطه لكم البارح، ولضيق الوقت ما كفانيش الحال باه نخدم المونتاج، ما قدرتش نحطه. بصح اللي معايا في الفيسبوك وفي الانستغرام كانوا شافوني كي حطيته. هنا بعد ما تقلت لي الطماطم تاعي البنات والبصل، ضفت الحمص. انا الحمص كنت رطبته، ونضيف السناريه، نقلي الحمص والسناريه. كما على بالنا السناريه والحمص ياخذوا لنا شوية وقت باه يطيفوا، عفوا باه يطيبوا. كي تدخلنا الطياب اللحم تاعنا والحمص والسناريه، الساعة دوا نضيفوا لهم الخضرة الاخرى. voilà هنايا مرقت بالماء السخون. لازم البنات ضروري تمرقوا الماكلة تاعكم بالماء السخون باه تجيكم بنينه. وكي تعودوا البنات كي تمرقوا بالماء السخون ما راهيش اللحم تاعكم تولي لكم قاسية. كنت تمرقوا بالماء بارد راهي اللحم تاعكم راح تقسى لكم. voilà هنا بعد ما هاو هنا الماء تاعي البنات هنا ويغلى اللي باه نمرق. voilà هنا بعد ما اللحم تاعي presque هنايا البنات قريب طايبه، والسناريه والحمص، هنا نبدا نضيف في الخضرة تاعي. نقطع اللفت تاعي، نقطعها على زوج، والجريوات والبطاطا، ومن بعد نمرق ونخليهم يطيبوا. هما البنات راح يطيبوا لنا بالخف كيما الجريوات واللفت والسناريه، يطيبوا ليه ليه، ما ياخذوش معنا وقت كبير في الطياب، على بيها نخليوهم هما الاخرين. voilà نضيفوا الخضرة تاعي كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نضيف لها الماء. هنا الماء عينكم ميزانكم، ضيفوا لها juste طيب لكم الخضرة باه ما تبقاوش البنات تضيفوا في الماء وتعاودوا، باه ما تجيكمش الماكلة تاعكم صامته. حطوا لها la quantité اللي راها راح تطيب لكم فيه الخضرة تاعكم. هنايا مرقت البرمة تاعي، نغطيها ونخليها تطيب. من جهة اخرى بعد ما غطيت البرمة تاعي وخليتها تطيب، نروح نسومو مع بعضانا البربوشه، ولا احنا نقولوا نسوموها وكاين اللي يقولوا نخضروها، كل منطقة تختلف الاخرى. هنا او بالاحرى نغسلوها. شوفوا البنات الماء تاعها كيف ابيض، ماشي هذيك كيما البربوشه هذيك اللي تجي كحلة، بربوشه ما شاء الله. هنا بعد ما سومت البربوشه تاعي نديرها في القصعه ونخليها حتى تشيح. voilà نخليها حتى تشيح ومن بعد ندهنها بالزيت ونحطها تفور لي الفوره الاولى. voilà هاي هنا البنات بعد ما شاحت لي البربوشه تاعي، كنت حطيت لها الزيت، ندهنها بالزيت ونحطها تفور. صدقوني يا البنات كل كعبه وحديها، شوفوا كي شاحت كيفاه ما عجنتليش في بعضها خلا. انا مولفه نشريها من الحوانت، والله يا البنات صدقوني والله تعجن لي في بعضها، ويجي اللون تاعها يجي غامق، تجي كحلة ما تعجبنيش، même في الذوق تاعها ما بنيناش. بصح هذه ما شاء الله. voilà نحط البربوشه تاعي في الكسكاس ونحطها تفور لي الفوره الاولى. voilà مليحة الاكلة التقليدية تاعنا هذولا، هزيناهم على امهاتنا وجداتنا، ومليحه بزاف، فيها فوائد بزاف. voilà نحطها فوق البرمة تاعي تفور. هاي هنا حطيتها البنات تفور. من بعد نروحو نحضروا. نحضروا الطاولة مع بعضنا. هنا فبما انه البنات الاكلة تقليدية، حبيت نقدمها في الاواني، اواني تاع الفخار التقليديه. voilà، جبت هنا ال service تاعي هذا تاع الفخار، قدمتها فيه. كنت عم بالي هنا البنات راني نصور كي كنت نحضر في الطابله تاعي. من بعد كي جيت نخدم المونتاج ما لقيتش كي كنت نوجدها. voilà، هنا بعد ما فارت لي البربوشه تاعي الفوره الاولى، هنا حطيتها في القصعه كما راكم تشوفوا ونبخها بالماء. هنا ما نكترولهاش الماء، نبخو بشوية ونفكو حتى اللي تتفك معانا البربوشه. voilà، هنا نقول لكم ما تنساونيش البنات بال j'aime فضلا وليس امرا. voilà، نبخو بشوية برك، parce que لو كان نكثروا لها الماء بزاف راهي راح تتعجن معانا، تتلقط هكا في بعضها. voilà، هنايا نبخ البربوشه تاعي بالماء كما شفتيوني، من بعد نخليها نفكها. هنا كنت سخونة البنات، على بها درت بالمغرف، ما حملتهاش في يدي، سخونة بزاف. هنا نفك البربوشه تاعي بعد ما بخيتها بالماء، او تحسوها البنات في يديكم تعرفوها. هنا ما نقدرش نعطيكم la quantité تاع الماء، على حساب البربوشه تاعكم. هنا كي تمسوها في يديكم تعرفوها باللي شغل هكا رطابت وكامل، باللي ما تحتاجش تزيدوا لها الماء. بصح نوصيكم البنات ما تكثرولهاش الماء، لو كان تكثروا لها الماء راح تعجن معاكم. voilà، هنا نفكها ونخليها تزيد تشيح لي. من بعد ما تزيد تنشف لي البربوشه تاعي، نزيد ندهنها بشوية زيت ونحطها تفور للمرة الثانية. هنا اللي حبت تدهنها البنات بزيت زيتونه تدهنها، عفوا. voilà، نخليها حتى تشرب لي هذاك الماء تاعها. voilà، وهنا بعد ما طابت لي الخضرة تاعي واللحم، هنا البنات راهو كلش طايب، والمرقه تاعي خاطره جات ما شاء الله. voilà، هنا دقتها على الملح، لقيتها مليحة برك. voilà، هنايا ها هي بالبنات، هنا شوفوا بعد ما شاحت لي كما راكم تشوفوا. voilà، شوفوا البنات كيفاه كل جات كيفاه حنسميها لكم، جات البنات مفروزه، كل كعبه وحديها، ما تعجنتليش خلاه. voilà، هنا نبرموها شوية بعد ما نشفت، نحاولوا نبرموها بكف اليد. voilà، هنا ما عرفتش البنات، ما عرفتش نبرمها، القصعه هذه شوية صغيرة وعجزت لنجبد القصعه الكبيرة. كما تعرفوا نهار الجمعة تكون فيه الخدمة ويكون فيه الهراج، وزادوا طلقوا لنا العين نهار الجمعة هاكم تعرفوا. voilà، نبرم البربوشه تاعي مليح، من بعد ندهنها بشوية زيت ونحطها تفور. وهنا بعد ما فارت لي البربوشه تاعي كيما راكم تشوفوا، نحطها في القصعه ندهنها بالزبده ونسبكها بالزبده. هنا ندخل الزبدة تاعي في البربوشه مليح، من بعد نروح نجيب فواش راح نسقي البربوشه تاعي. voilà، جبت هنا هذا الصحن الكبير ولا المترد ولا كل واحد كيفاش يسميه، نحط فيه البربوشه تاعي نعدلها. من بعد نجيب الخضرة تاعي نحطها فوق. فوق هذيك البربوشه كما راكم تشوفوا. انا كنت قدمتها بالطريقة هذه، نتوما قدموها بالطريقة اللي حبيتيو. voilà، شهيتكم هنا، شهيتكم في الجنه. وبالخصوص نساليت وحمو لكم، سمحوا لي والله، صدقوني جيتوا قرب ليا والله ونعرفكم الكل، والله صدقوني كل ندوقكم. voilà، نستف الخضرة تاعي كيما راكم تشوفوها، وانا نقول لكم راح لكم العيا تاع الاختبارات ولا ما زلتيو؟ voilà، انا وقيله البنات العطلة هذه لنحكموا ديارنا ونقعدوا. قالك كورونا ولات، قالك والسخانه même ديروا لها الدواء وما ما تهبطش. ربي يجيب الخير برك، والله الناس كل راهي مريضه. ربي يشفي ان شاء الله جميع المرضى ان شاء الله يا ربي. voilà، هنا ندريسي الخضرة تاعي كما راكم تشوفوا، نحط قطعه تاع اللحم والدجاج في الوسط. voilà، كما على بالكم ناكلو بعينينا قبل ما ناكلو بفمنا. voilà، voilà، هنا بعد ما زدت حطيت له الحمص تاعي، وهنا الطبق تاعي كان جاهز وحاضر. voilà، شهيتكم في الجنة. هنا واش نقول لكم البنات، ما تنسونيش بال j'aime وخليوا لي هذاك التعليق المحفز، هذاك اللي نشطني يا البنات. صدقوني جميع وحده تخلي لي هذاك التعليق الحلو، صدقوني يا البنات نزيد ننشاط ونزيد نقدم لكم اكثر. voilà، والمرقه تاعي كنت حطيتها في la soupière كما راكم تشوفوا، جات مريقه الله الله خاطره، تستاهل فانكم صدقوني يا البنات. شكون اللي كيما انا البنات الكسكسي، سوا هذا تاع المغلوط سوا الكسكسي الابيض normal، لازمني البنات نحبو بالخضره، لازمني المغرف اللي نهزها بالخضره. voilà، وهنا بعد ما كنت هذه الطاولة تاعي اللي كنت قدمتها للعائلة تاعي. هنا واش نقول لكم، الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله تعالى. ما تنسونيش بال j'aime.